غيدي ويلي يا يدا غيران غيدي ويلي يا يدا غيران غيدي ويلي يا فردا غيران غيدي ويلي يا فردا غيران اللي غدي ويقدام مرانو زارو نصحابي نعاود سلمات بالله كان العذابي نعاود سلمات بالله كان العذابي ناوي مبيني من في سبيل الله يلبسني ما ديني تورثينا نصطدي ضربني بنفسي لدريك مغيري نصطدي وليلي دخلي نورنا مع اصحابي لمستكرات كيك نغي حد سعدتي نعاود اشوفك اطلعنا راغي تمنادي ورنيكي والو وكوسنا ما ظلمتي كان جنبتي اشوف صنعي كيك تنادي نايم الوداع الله يهدي قلبي جداي غيدي ويدي غيدي ويدي يدا غيران غيدي ويدي يفرد غيران غيدي ويدي يفرد غيران يكمل العالم وغاوي غنم جدي وليني أضرب برك وقاني تمنادي رغبت العقول يصير قايا نصحابي بشكر تصيب تضيف النار العقابي بشكر تموت اللي في الوضعي بس اللي غيّت الرسم دوار الماضي بس اللي غيّت الرسم وصف الماضي تكمل الكسر لكن يدر وضعي مقاريتا لا تتصل الرقمي مقاريتا لا تتصل الرقمي إنها أصفر بساغر قابل سرقتي وكان بساغر مصر قنا أصلمتي وكان بساغر مصر قنا أصلمتي كل ما أذكر الخير وريت البابي بيدي ويدي وليلنا قوم تصبر في سبيل الله أحس إنه ولين وماني مقصدي طبعا بستان غارتي المكتوبي غارتي مع غارت الكتوب نكيد أصحابي إما الساحة من عقل وقصتي وليلي ديني جوشي غدا التمنادي سبحان يا ربي والكل غدا الأحبابي إنك رمي كاسة تجمع أصحابي إنك رأسات مثل حصاد القربي أتي منك الغاية نكافيكم ما أصحابي غيدي ويدي غيدي ويدي يدا غيران غيدي ويدي يدا غيران غيدي ويدي يدا غيران يا نحسد نهارك شو دقيقة خصوصي وما يرمي غيرك ما تدورك كنادي أكيد له رسالة العيق راضي تفرضي حتى تجيك تبنى بماني بصبري ولسه رسالة العيق ولا رايح صدي أجد ما تنقارك قولي بابا صبري ضربي ربي لعبتك بيتا لحظبي نصيبتي قبول عيوبي إما الزماناتي قبول عيوبي عرفتي ويديك وكان كبر بداية ميدي ويدي ميدي ويدي ميدي ويدي
Thank you.